تكبيس نار. يلا guys تكبيس. من وين حضرتك؟ من سوريا والله يا خيتي. يا هلا بسوريا. الله يحفظك سلامك. تكبيس بده يكون نار. Come on guys, tap. Tryk sönder skärmen. ايه شو بتشتغل؟ Sorry. تمام والله جا شغل العامل. وين بسوريا عايش؟ سرمدة، على حدود تركيا. يا هلا. تكبيس guys. تشيكو مانيكاني ناني ناني نا. Sorry عندي مرض اعصاب تك تك. الله يشفيك. الله يخليك. Please تكبيس كمان. تكبيس guys. ايه اكيد اخذت الدواء الصبح حبيبتي. كل يوم ببلع لي شي 3 حبات، الله وكيله يا ريت بينفع. الله اكبر. يا ريت بينفع. قد ايه عمرك انت؟ كم تقولين عمري؟ يعني شي 25. 26. العمر كله يا رب. كمان وين التكبيس حبيبتي؟ فكرت بوسه. وين التكبيس؟ بدنا التكبيس كمان guys. تكبيس. الله اكبر. تكبيس اكثر من هيك، اكثر من هيك تكبيس please guys. كمان شدوا له، لا تعملوا هيك. الاعصاب اللي وياك؟ ايه؟ شنو هذا مرض الاعصاب اللي معك؟ هيدي لما كان عمري شي 15. تك تك. كمان guys تكبيس.